Sinon كاين Tenemos comida y bebidas y para ti. Ele fala com terra lá. Tem pedra linda. Essa pedrinha pequenina. Tinha. Sim. شو باغي نقول لكم اليوم راني رايح فورتاليزا دو ابانو. فورتاليزا دو ابانو parce que la rua راهي الطريق راهي مقطوعة باش نروحو ريو برانكو. ايا دورناها رانا جايين هنايا الفورتاليزا، راهي في la frontière تاع بوليفيا مع البرازيل. كاين واحد la praia يقولوا له الشاطئ في الريو، رانا قريب نوصلوا له. Parce que هنا la piste رانا تمشينا كيف 28 كيلومتر، 27 28 كيلومتر من BR 364. تما هنا غادي كي نوصلوا غادي نوريكم الريو، نشوفوا l'autre côté بوليفيا. Parce que هنايا يجوها يبحروا فيها، يكون lugar turístico وكاع فيها اوتيل فيها. تما رانا هنا bem-vindo، رانا je crois رانا وصلنا. اي bien sûr حاجة قليله. فيها كاين la direita فورتاليزا دو ابانو. L'altra, eso no, ese para volta que acho. Nice. ها هو كاين ديور تاع لوح، كاين ناس ساكنين هنا، سارية سينا، ناس ساكنين في الغابة وحدهم، ساكنين في الغابة. ها ديار تاع لوح ali vende-se ou troca. ديار شابين، ها هو الجواري. Pousada. Pero não tem nada, está fechado. Galinha, ei, غادي دجاج galinha. هذا terreno para بيع هنا وكاع. تما راهم او pedras تي حجر كبار وكاع دايرينهم. هنا ناس ساكنين وحدهم هنايا في رانا في الامازون، هنا في الامازون ساكنين ناس ساكنين parce que كاين خدمة. اما لا كاين ساكن هنا، كاين pedra هي هنا داك من بعد تشوفوها هنايا. كاين هادي هنا فورتاليزا دو ابانيو، تاع كريجا ومش عارف شنو هذا، ديال تاع لوح زينوس. رانا دايرين ويز هما مو رانا وصلنا، رانا وصلنا directo. Vende malas. Ali tem aqui como jardim já escola. Esta escola. عندما نيكول هنا وكاع خليهم فيهم زعما directo. Temos essa restaurante aqui. Temos gelo. عندنا الثلج ال glaço، عندنا glaço. Temos gelo. هنا كاع ساكنين ديار تاع لوح، ساكنين هنا في الامازون parce que هنا حدا الريو، الريو la frontière لما بين البرازيل وبوليفيا. كاع ساكنين هنا. هاي الحاجة. مساء الخير. Montenegro. Ah, tem muita pousadas aqui, pero todos pedras, ah. Ah, espera. Ah, direct. Direct. كاين هنا les pousadas اللي هي ال hostel اللي هي اوتيل يعني هنا بصح كاع باللوح. هذينا normalement بيلو. Pra ir onde é a praia. Oi, amigo, boa tarde. Essa de rua de praia aqui? É, vai pra praça. Ah, la praça, direto? É. E a praia, Obrigado. onde que é? La praia. A praia, o rio tá cheio. Ah, Não está tem cheio. praia mais, Aí não. nós vamos para passear. Vai pra ali, ó. Tá bom, obrigado, amigo. قال لك سقسينا على la plage، قالنا البحر راه، قالنا الواد راه حامل، الواد راه طالع بزاف، راه معمر، ما كاينش la plage. حنا رانا جايين غير نشوفوا البلاصه هذه وصاي، هذا ما كان. Parce que حنا عندنا، parce que كي قلت لكم الطريق راهي مبلعه، ما قدناش نزيدو نقعدوا في ال pousada اللي قلنا نقطعوا 27 كيلومتر باش نجو هنايا نحوسوا au moins. لا بغا الواد راه معمر، نشوفوا الواد ونعاودوا نولوا، هذا ما كان ماشي مشكل. عمر جوارين هنا وكاع lanchonete ristorante والدينا، هذا بياكل كوكاكولا، حانوت pousada ريناس. ريو، اوبا وصلنا finalmente، وصلنا للريو. Aqui pode parar. Isso, tenta ficar. Aham. Vamos. Isso, já. Você pode estacionamento aqui ou não? Estaciona aqui para não ficar mais falta de pouco, não mais. Sair da curva. Por que você não fica aqui? Amor, eu vou sair da curva aqui. Não tem nunca pessoa vem aqui, somente aqui é que entra.